Bonjour tout le monde et bienvenue dans cette vidéo. اليوم غنكملوا la série de résumés de chapitre par chapitre. كنا توقفنا في chapitre 8. Après l'Ashura, la vie retrouve sa monotonie. Un jour, le père du narrateur décide d'emmener sa femme et son fils au souk des bijoux pour acheter des bracelets. يعني من بعد العاشوراء الحياة تسترجع مجراها. واحد النهار الاب ديال الناراتور قرر باش يدي المرة ديالو وولدو للسوق دي بيجو باش يشريو دي براسلي. Lalla Zoubida ne veut plus ses bracelets. Elle pense qu'elle porte malheur. Sidi Mohamed tombe malade. Souk Abdeslam غيتابس مع واحد لو courtier et il va perdre son capital. غيخسر راس المال ديالو. Lalla Zoubida ما بقاتش باغا دوك لي براسلي، قالت ما دخلوش عليهم بشي حاجه زوينه وكيجلبوا النحس كما كنقولوا. سيدي محمد غادي يمرض. نشوفوا le chapitre 9. Le père a perdu tout son capital. كما قلنا الاب ديال الناراتور خسر راس المال ديالو كامل. Il décide de vendre les bracelets. قرر يبيع دوك لي bracelets et d'aller travailler aux environs de Fès باش يمشي يخدم في النواحي ديال فاس. سيدي محمد souffre toujours de fièvre. يعني سيدي محمد مازال مريض بالسخانه. Le départ du père est vécu comme un grand drame. يعني مغادرة الأب ولا السفر ديال الأب تعاش بواحد طريقة بحال درامية، بحال فيها الحزن، فيها الأسف. Pendant l'absence de Abdeslam, Lalla Zoubida rend visite à son amie Lalla Aïcha. Elle lui propose d'aller consulter un voyant اللي هو سيدي العرافي. هنا Lalla Zoubida مشات زارت Lalla Aïcha هادشي أثناء الغياب ديال الزوج ديالها، واقترحت عليها باش يمشيو يشوفوا سيدي العرافي. Les deux amis consultent Sidi العرافي qui réussit à les rassurer. دونك الصديقتين اللي هما لاله زبيده ولاله عيشه مشاو عند سيدي العرافي، داك السيد اللي قلنا راه كيمشيو عنده باش كيشوف، ونجح في الطمأنينه ديالهم، يعني هدنهم كما كنقولوا وبقاو مطمئنين. Lalla Zoubida rentre chez elle tout en gardant le secret de la visite. Lalla Zoubida رجعت بحالها وداك السر ديال لا فيزيت ولا الزياره ديال سيدي العرافي خلاتو ليها ما عاودتو حتى حد. Elle décide de garder son enfant à la maison et de l'emmener régulièrement faire la visite d'un saint de la ville. قررت لاله زبيده باش تشد ولدها اللي مريض في الدار ما غتصيفطوش للمسيد وغديه زيارات منتظمه باش يزور واحد الشريف ديال المدينه باش يتشافى. Le petit enfant vit alors des moments de solitude quand sa mère sort pour rendre visite à son ami.
هنا الدري غيعاود يرجع يعيش اوقات من الوحدانيه في الوقت اللي الام ديالو كتمشي باش تزور الصديقه ديالها لاله عيشه. Un matin, il reçoit la visite d'un envoyé de son mari. واحد الصباح غتلقى زيارة واحد المرسول رسلو الزوج ديالها. Les femmes discutent chez Lalla Aïcha quand elle reçoit la visite de Salama. Les femmes هما جارات العيالات كيتعاودوا عند لاله عيشه غتجي عندهم حتى سلامه. Salama qui raconte son rôle dans le mariage de Selarbi. Donc Salama كتعاود لهم على الدور ديالها في الزواج ديال Selarbi avec la fille du coiffeur مع بنت الكوافور et les problèmes du nouveau couple ومع تعاود لهم على المشاكل ديال داك الكوبل الجديد اللي هو بنت الكوافور مع السلعربي. Cela présage un divorce certain. هذا كينبأ بواحد الطلاق مؤكد. Le narrateur dans ce dernier chapitre raconte le retour de son père. الراوي في هذا الشابيتر الاخر غيعاود لنا على العوده ديال الاب ديالو من السفر. Sidi Mohamed raconte à son père les événements passés pendant son absence. يعني الطفل غيعاود الاب ديالو الوقائع اللي حدثوا ولا اللي طراو في الغياب ديالو. Plongés dans leur discussion, les deux adultes oublient le petit enfant qui, aussi solitaire qu'au début, est aussi rêveur, sort sa boîte à merveilles et se laisse bercer par ses rêves. هنا les parents ديال سيدي محمد غيتلاهاو وغيغرقوا في ديك المحادثة ديالهم، غينساو الدري دونك غيحس بالوحدانية فشكون غيكون الونيس الوحيد ديالو هو ديك لا بواط ا ميرفاي، غيجبدها وغيتونس بها وغيمشي في الاحلام ديالو. دونك فوالا بور سيت فيديو غنحبسو حدا هنا. لا فيديو الماجيه ان شاء الله غنديرو واحد الريزومي جينيرال ديال لا بواط ا ميرفاي. ميرسي بور فوتر اتونسيون.